Guys، قاعدة اشوف الهبة، المسرحيات كلها اعادة المسرحيات القديمة، نقول بحلتها الجديدة او نفسها بس يعيدوها. يعني انا اول مرة صافنة، it's okay، بس قاعدة اقلب بالموضوع، اقول لا، يعني كل شي طعم ما بيه، كل شي إله كان جماليته. يعني مثلا من احنا بدينا من جيل التسعينات، من نشوف باي باي لندن بحلته الجديدة، حتى هواي مسرحيات ما أحس نفس طعم اللي قبل، يعني نفس طعم اللي احنا كنا نشوفه، يعني او اي، يعني حتى اذا يعرضوها وجيلنا وجيل الالفينات يشوفونه يقول wow حلو كان، بس احس هذا مو حلو، الاعادة مو حلو. كل شيء له طعم نفسه، بس من تعيده، شلون التقليد من كل شيء quality وهو نفسه ال brand، بس من واحد يقلده يصير مو حلو. فما ادري، ما عجبني الموضوع. اكيد انتم ما يعجبكم، انا ما عجبني، انتم ما يعجبكم، لعد شنو عيني؟ يا هلا ويا غلا، وصلنا دبي دار الحي. احلى شي واحد يجي دبي، الجو حلو اولا، ثانيا مناسبة العيد الوطني، ثالثا الوناسة، رابعا راحة الصدر، خامسا أريد أتمغط. تدرون أنا ما نايمة، أنا ما نايمة والله العظيم، وقررت أسافر يعني بسرعة. ما كنت ناوية أسافر بصراحة، بس خلاص قررت أسافر يعني. زين ما فاتحة كل الجنط مالتي، أول حالة عجبت، يعني قاعدة أشوف الجو يعني بالكويت يعني حار، أنا من جيت بصراحة، وهسه دبي يعني حارة. أنا بس مقهورة على الجنطتين الشتوية اللي جايبتها من أمريكا. أنا ما ردت أجيبها، أمي أنا أعرف الجو كل الزين، لا أخذيه أخذيه أخذيه، يلا هسه شلون؟ والله حايرة بيها، جاي منه حطه منه سوي منه يجي البلوى هاي. الحمد لله، الحمد لله، شكر. أحط راسي وأنام. الله كريم، شو وقت أقعد؟ الله كريم. هسه حلو، كم يوم عطلة والعيد الوطني، فيعني راح يكون الأجواء حلوة، بس قول إن شاء الله ما راح أنام ولدي. لا يعني ترى عيب علي أنام، شنو أنام؟ ترى كلها ساعة و40 دقيقة من الكويت لين دبي، أنام على شنو؟ يعني حتى لو ما نايمة البارحة، يعني أنام كم ساعة وأقعد مثل الناس بالأوادم. كان المفروض أجر سيارة المطار، لأن هناك ما تضبط من السيارة، هنا مستحيل، بدبي ما تضبط بدون سيارة، ما تضبط بدبي، يعني لازم الواحد عنده سيارة يسوق، ما تضبط. يعني هي ما شاء الله ترى كبيرة، مو بالكم صغيرة. فهذا يعني من مشوار المشوار هاي، وأنا وين أقعد؟ يا الله وين أقعد؟ أموت على الفر والله. زين بالكويت أنا ما أجر السيارة، أحس روحي مقيدة، يعني ما على قد المكان، ولو هم زين هم السياقة هم كانت أحسها صعبة، بس يعني. بس انا بدبي متعودة يعني انه اسوق. ان شاء الله على خير، سفرة خير، سفرة حلوة ان شاء الله عليك، امين يا رب العالمين. تدرون guys، هلا شلونك؟ توني قعدت والله 9 ساعات، انا ما ادري 8، ما حاسة بالدنيا. نفس ملابسي، نفس كل شيء، ما فتحت الجنة. Hi guys، شلونكم؟ اخباركم؟ هاي شنو فراشتي؟ شو فراشتي ما مبينة. ايه، شلونكم؟ اسكتوا، إيه انا دايخة، والله العظيم انا دايخة وانا تعبانة وانا اموري مخربطة. اليوم قعدت على وقت، بعدين نمت، بعدين دقوا علي ترى check out، يلا يعني طلع، يلا فارجينا. المهم لان انا حجزت البارحة، قلت لكم بس يوم واحد. انا من الفراش من الباب، ما ادري شلون يسمعوني. 1 hour، 1 hour، no madam، no. شو السالفة؟ بخلة. قمت ورحت اخذت تاكسي ورجعت، رحت للفندق مالتي مال البارحة، ورجعوا ونزلوا الغرض. يا ويل حالي، شو اسوي؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ يعني هي لازم تصير بها عرقلة، لازم، ونقول الحمد لله والشكر، يعني ناخذها بروح رياضية. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. ما تدرون هاي الخربطة اللي تصير، مثلا واحد يروح مكان ثاني، يقرر يروح مكان وما تصير له، يصير، هاي كلها خير، كلها خير. إنه يعني مو انه شيء مو زين. احنا صح نضوج ونتعكر ومزاجنا يصير يلعب نفس، بس ترى بها يعني صالح صالح، الامور تصير okay تمام. وما متقهوايه، اي والله كبيره كبيره عند العربان، ما متقهوايه انا لحد هسه. جو خطير، طير طير. هاي ترى حد اخذ لي قهوه في مول هنا، قال لي الجو حلو، تمشي يعني عادي زين. وبعدين اخذ تاكسي، اروح اسوي الشعيرات، شعرات شعيرات، تمام. يعني هيك منتعش، عرفتوا؟ بها هوية، بها كسرة هوية شوية. أنا أكيد راح أضيع، أحس، يعني هو قال لي منها بس ما أدري شو أسوي من الشعرات. وشعرات ولو وعيون ولو ولو لولو. حيا الله دبي، حيا الله دار الحي. يلا الجو حلو بس ما بي برودة بعده. جو جميل. احس هسه وقت التمشي. هنا الكل يلعب على السكوتر، والله كلها تلعب على السكوتر، كبار صغار. انه حالاته هسه، تدرون انا ما اعرف العب عليه. تريد تلعب؟ مو ما العب. ناس تلعب رياضة هم بعد، جزء الصبح عندها دوامات، هسه وقت يلعبون رياضة. واصلا هذا الشارع لو بس واحد يمشي من طوله الطوله خلاص حس نزل كيلو بالوجه. اصلا انا هسه اكل اكلت اتعشيت نزلت كيلو، قاعد امشي، قاعد اذب طاقه ولا العديم guys. Guys، بحكي لكم موضوع. دخلت علي بنية من الكويت، زين، كانت تقول لي من انا وصلت لدبي، ما قالت هذا الكلام وانا بالكويت، من انا وصلت لدبي، تقول انه هي من الكويت، كانت تقول لي انت ما عندك ذوق باللبس، شنو هالتنورة اللي لابستها مال البارحة تذكرون؟ وما عندك انت ذوق باللبس، ما تعرفين. مقارنة بينا احنا بنات الكويت، احنا لبسنا wow، انت بالنسبة لك لبسك لا. بس انا متابعتك، عندي يعني ملاحظات عليك، بس يعني شخصيتك okay، يعني حلوه، بس انا يعني هي مانه علي. اقول لك يا عيني، انت ليش تابعيني؟ مو اذا ما تابعتيني راح اموت بحسرتي. زين، فاني ضحكت، دزيت لها ها ها، وبعدين ايش قلت لها؟ قلت لها بصراحة انا الفترة اللي بقيت بيها، زين، الفترة اللي كنت بيها بالكويت، يا أخي ما شفت وحدة يعني لابسة شيء أحلى مني، ولا شفت وحدة لابسة wow. أصلا لبس كلش عادي وبسيط، يعني أكثرية الناس لو لابسين عبي وهيك، لو لابسين بناطيل وفوقها أشياء هيك يعني لهنا وبسيطة، simple simple. يعني ما شفت الملابس، ما شفت الشيء ال wow. بعد هي تقول لي انتي لبسك مقارنة ويا بنات الكويت ولا شيء. زين، هذا الحكي ليش ما قلتي بالكويت؟ ليش من انا هنا بدبي؟ هاي وحده. وثانيا انا شايفه، يعني شايفه ناس ما يستحون، وناس ما عندهم ذرابه بالكلام، وناس ما يعني ناس وقحين، شايفه انا واجد، بس يعني اكو وقاحه عن وقاحه تختلف، يعني في درجات بالوقاحات. زين، فانت هاي الوقاحة اللي قلتي بيها بهالطريقة يعني زفت، يعني انت ما استحيتي من نفسك يوم تقولين هالكلام هذا؟ ما استحيتي؟ وليش ما قلتي هذا الكلام بالكويت اذا انت قلت الكويت؟ صح، يعني ما شاء الله انا بالكويت كل البنات المتابعين ما قصروا، والله بصراحة ما قصروا. شو اسمه هذا؟ توتو.